أشوفكم عن حالي أخت الشهيدة أماركي ميساء. على طول كانت تتمنى إنها يعني تنتسب مع عساكر أو شيء وتصير هي يعني ما حد يحكمها، كان هذا حلمها بحياتها هشدانة. اسمي دلال كوباني. اليوم نحن واقفين بذكرى الشهيدة أمارجي. يعني شهيد أمارجي كانت دائما نطابر شهيد أمارجي. شهيدة أمارجي كانت كثير تعطي معنويات للرفقات، كانت تحب تقدم الرفيقات، كانت كثير يعني تحب إنه كل مرة مظلومة كانت تحب تقدم يعني تطالعها من العبودية اللي هي فيها. ونحن كمان رح نمشي على درب الشهيد أمارجي ورح نرفع اسمها كمان، ورح نمشي على طريقها ورح نمشي على طريق كل شهيدة استشهدت.